Hello hello، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله انكم بخير على خير. اليوم فيديو جديد، فيديو a little bit special. بغينا نديرو الفيديو ديال شنو هما الاهداف ديالكم ديال 2026 وكيفاش نقدروا نقادوهم. قبل ما نبدا الفيديو بغيت نوريكم شنو جاني اليوم، عيد ميلادي، so بغيت نوريكم، نشارك معكم الكادويات اللي جاوني والاغلبيه اللي شريت انا لراسي، حيت I think 2 or 3 gift اللي جاوني واغلبيه كلشي انا اللي شريته. اول حاجة جاني new iPhone، اللون مختلف، حيت انا I don't like داكشي اللي عند الناس كاملين. I don't like داك ال orange، دير ليا very big headache. بقوة ما شفتو كيجيني ما كيجي مع حتى شي حاجه، ما كيجيش مع outfit، ما كيجي مع والو. ما عرفتش علاش البنات عاجبهم، I don't know. So تاني gift اللي هو هذا، it is a very nice bag، جاني من عند صاحبتي. هاد ال brand it's one of my favorite brand، ما عندناش في المغرب، كاينه، it's a London brand بحال هكا. This is the bag. كي جاكم؟ نستاهل ياكو؟ Third gift من عند اختي الصغيره، it's a camera. كتشجعني انني ندير ال contenu كتر ليكم، وكتبت لي nice card هكا، كتبت لي "You are my biggest supporter and you are my strength and my guide. You taught me how to live, how to be strong, how to believe in myself. Everything I am today in my career, it's a part of you. Thank you for always supporting me, protecting me and always loving me unconditionally. I will forever be proud to be your sister and having such an amazing sister like you. I love you more than the world can say. Always love you, sister." I love you too. So خاصكم تعرفوا واحد الحاجة عليا انا، الناس اللي قراب ليا، الكلمات اللي كيقولوا ليا وداكشي اللي كيصيفطوا ليا it means a lot more than the gifts. Okay، هادشي اللي وصلني من عند الناس. شنو شريت انا لراسي؟ اجي نوريكم. نبدا باول brand اللي هي Kilian. So خديت ليا nice perfume اللي هو سميتو Good Girl Gone Bad، زوين بزاف. Of course انا اللي اختاريته. عاوتاني من Kilian خديت another perfume سميتو Angel Share. هذا البنات ريحته خيال علمي، خيال علمي. خديته 50 ml وخديت ليه ال body spray ديالو، it's so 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 good. هذا ريحه الشتا. من Byredo عاوتاني، حيت انا كنحماق على Byredo، خديت perfume سميتو Bal d'Afrique. From Dior خديت ريحه Miss Dior Pure Parfum. ما كتعجبنيش ال eau de parfum وما كتعجبنيش eau de toilette وما كيعجبونيش كاع الاخرين، هذه هي الوحيدة اللي جاتني acceptable. So بما انني عندي كاع البراندات تقريبا، I don't know why Dior كنشريش منها بزاف. وخديت من Dolce and Gabbana، Dolce Gabbana خديت one fragrance كنت باغية من شحال هادي، سميتها Velvet Desert Oud. هي هادي، ريحه واعرة بزاف، فيها العود اللي كيفوح. خديت one more من Gucci Beauty، سميتها Gucci Flora، صفرا، ريحه ديال الصيف ماشي ديال الشتا. غير انا كنت نشريها ما نشريهاش، parce que عندنا كانوا الخصومات، so قلت why not، اجي غنشريها بما انهم الخصومات نستافد، حيت في الصيف ما تيكون حتى شي برومو كنضيع. وخديت a lot of skin care وداكشي ديال الوجه و et cetera. وبنات، بغيت نقول لكم بزاف ديال البنات كيسيبورتيوني هنايا في يوتيوب وما متابعينيش في الانستغرام. Please تابعوني في انستغرام. يلاه دابا جمعت واحد ال box كبير ديال داكشي ديال ال skin care، الكريمات وداكشي، غادي نصيفطو للبنات اللي كيسيبورتيوني بزاف بزاف في انستغرام، في يوتيوب. بغيتكم تكونوا part of my Instagram family. عافاكم ما تنساوش ديروا لي follow، هو انستغرام ديالي. So now let's go الموضوع ديالنا. So ما بقى والو غادي يسالي العام، نفس السيناريو غادي يتعاود، نفس الحياة غادي تتعاود، نفس المشاكل اللي كانوا عندكم في 2025 ما خصكمش تدخلوها معاكم ل 2026. So بغيت هاد الهضرة هذه اللي غادي نقول لكم في هذا الفيديو تاخذوها بعين الاعتبار وتحاولوا انكم تستافدوا منها بقدر الامكان. هاد الفيديو غادي يكون خلاصه على داكشي اللي انا تعلمت، وبغيت البنات اكثرية الصغارات يتعلموا منه. شوفوا، انا راه بيجامتي جاية كنهضر معاكم، اختكم انا. ما تحشموش من شي حاجة كضركم، تقدروا تجيو تقولوها ليا. الا ما قدرتوش تكتبوها في comment، تقدروا تجيو تكتبوها ليا في انستغرام. ما بغيتكش تكوني ديك الانسانة المعكازه اللي مدمنه على الراحه، وما بغيتكش تعيشي معايا ابدا دور الضحيه. الناس اللي كيرتاحوا في الصغر راه كيبقاو مرتاحين هكاك وما كيديروا والو حتى في الكبر. خاصكم تفهموا ان داكشي كامل اللي كنتعذبوه وحنايا باقيين صغار كنعاودو نربحوه وحنايا كبار. تخيلوا معايا دابا، انا مثلا اليوم درت 31 عام، اختكم راه كبرات. تخيلوا معايا كون انا كنت انسانه lazy وكنعكز وما كنقراش وما كنخدمش على راسي وما كنطورش من راسي، كانت عائلتي تبقى بلاصتها، كانوا خواتاتي يبقاو بلاصتهم، كانوا maybe خواتاتي داروني قدوة حتى انا وتا ما داروا والو في حياتهم، كان خويا حتى هو، كان عائلتي. كنت انا دابا باقا كنتقاتل، même كون كنت خدامه كون راني ما دايرة والو. بغيت نقول لكم البنات، ملي تشدوا واحد شي شوية ديال الفلوس، تعلموا انكم تستثمروهم في شي حاجة تنفعكم. ما عندك ما ديري بهادشي اللي شريت انا دابا، حيت هادشي اللي شريتو حتى شريت داري الاولى، شريت داري الثانيه، وشريت درت فلوسي ودرت les projets ديالي ودرت حاجة تدخل لي فلوس وانا جالسة في الدار، وعاد دابا كندير يوتيوب كنحاول نطور من راسي. عاد بديت كنشري هادشي اللي انا كيقول لي راسي اليوم شريه. ومع ذلك راه ما كنشريش كلشي بغيتو، كان باستطاعتي. راه كان ال wish list ديالي راه طويلة البنات، راه ما نقولش لكم شحال من حاجة باغا نشريها وكنحرم راسي منها حيت ما خصنيش نشريها. فعافاكم، ماشي حيت قلتي فلانه شوف شحال كتشري راها كتشري، لا. انا مثلا راه تسنيت حتى جا الخصم ديال شهر 12، العام كامل وانا كنتسنى باش نشري هادشي، وحيت عيد ميلادي حتى هو. So عافاكم، ما تخسروش الفلوس في الخوا خاوي please. So 2025 دابا صافي مشات سالات، حنا دابا في الابواب ديال بداية عام جديد زوين ان شاء الله يدخل علينا بالصحة والسلامة واي حاجة زوينه. ما بغيتكش تخافي انك تعياي، وما بغيتكش تفضلي انك تبقاي جالسة في واحد البلاصة عادية مع ناس عاديين، حيت انتي انسانه ديما تخيلي راسك انك ماشي عاديه. انتي واحد الانسانة استثنائيه، ماشي كاع الناس في حالك، وماشي كاع الناس يبغيو لك الخير، وماشي كاع الناس غادي يبوشيوك باش تزيدي لقدام. اغلبية ديال الناس une seule fois كيتزاد على قد هكا ما كيبقاوش يحملوك، وحتى الا بقاو كيحملوك كتلقاهم مبقاوش كيساندوك. So عافاك، خديها مني قاعدة في حياتك، ديما الحاجة اللي كتريحك انتي هي اللي ديري. سمعي لوالديك، سمعي لخوتك، خدي الاراء ديال الناس، في الاخير انتي مولات الشأن، انتي اللي خاصك تقرري حياتك كيفاش بغيتيها. باش نبدا انايا العام الجديد وانا مرتاحه، خاصني نشد واحد الورقة و stylo. Okay، نفترض هذه هي الورقه، غادي نهز هاد الورقه، غادي نكتب كاع داكشي اللي انا باغية نحققه في 2026. ما تهاونوش وما تحسوش انها شي حاجة banale، حيت اي حاجة كتكتبوها هنا كتبقى معاكم، حيت فحال كتكتبيها هنا فحال كتكتبيها هنا، كتدخل لك نيشان للراس. اي حاجة كتقوليها من فمك تقدر انها تتحقق، ما عمرك تنقصي من راسك. والبنات please، ما بغيتكمش تكتبوا لي احلام من الخيال العلمي. انايا هاد العام غادي نمشي للقمر، هاد العام غادي نمشي شي حاجة بعيدة عليك بزاف، no need انك تكتبيها. So انا مثلا جبت هاد ال papier، هذه هي الورقة اللي انا غادي نرسم فيها. سواء كديروا ليا vision board بحال درت معكم في انستغرام، كتحطوا هنا التصاور ديال كاع داكشي اللي بغيتو. قبل من اصلا ديروا التصاور خاصكم تحددوا داكشي كامل اللي نتوما باغيين ديروه. انا مثلا بغيت نركز في صلاتي، هذه number 1، اهم حاجة عندي. ثاني حاجة بغيت نولي نهضر بالانجليزية مزيان. So هاد العام غادي نركز على الانجليزية ديالي مزيان. بغيت هاد العام نولي قريبه من والديا. البنات اللي في الغربة يقدروا يوليو يهضروا مع والديهم كثار، يتقربوا ليهم كثار، يصيفطوهم يسافروا معاهم whatever. والبنات اللي كاينين في المغرب وحدا والديهم يركزوا على والديهم اللي كاينين حداهم كثر. ويبغيوهم كتر ويحنوا عليهم ويطبطبوا عليهم، everything. بزاف ديالنا نكونوا عايشين اصلا مع والدينا وحنا بعاد عليهم، ف please ركزوا شي شوية على والديكم وديروهم من اهدافكم. انا دايرة تصويره ديال بر الوالدين حيت بالنسبة ليا هذه مهمة بزاف. البنات اللي كيقراو، نقدر نكتب ناخذ الباك بنقطة مزيانه، ولا انني نشد هذيك البلاصة ديال ناخذ الباك. نتيا كتقراي في الماستر، ناخذ الماستر، ناخذ sixième، ناخذ ال quatrième، ناخذ cinquième، whatever. فاش كتقراي خاصك تركزي عليه حيت هذه نقطة مهمة بزاف، ماشي شي حاجة نتهاونوا عليها. نجيو دابا، سالينا من هاد الجوانب اللي مهمة عندنا، نجيو للجوانب ديال نولي ناكل صحي. نكتبها حيت ملي كنكتبها كتدخل ليا لهنا لهنا وكترى، ولا كنجيب تصويره كنلصقها كل صباح ملي كنوض كنشوف الهدف ديالي كنتفكرو كنعاود. انا دايرة هاد التصويره fond d'écran. هادشي اللي انا باغا، هادشي اللي انا كنخطط ليه، وهادشي اللي باغا نوصل ليه، وان شاء الله غادي نوصل ليه. دايرة انا مثلا 1% better every day. شنو كتعني؟ كل نهار افضل ب1%. الا انا وليت كل نهار افضل ب1%، غادي يجي العام نولي افضل ب365%. يعني من غيسالي عليا العام غادي نكون وليت نسخه جديدة من نفسي. نقدر مثلا 1% اللي هي غير اليوم نقول لا ما ناكلش هاد الشيبس، لا اليوم ما غنقولش هاد الكلمة خايبه، لا اليوم ما غاديش نغلط، لا اليوم غادي نمشي في الوقت، اليوم غادي نخرج بكري للخدمه، اليوم غادي نخرج بكري من المدرسه، اليوم غادي نركز على هادي، اليوم غنركز على هادي. كتولي كل نهار كتولي هذيك habitude ديالك كتولي عندك ديما. مثلا انا من اهم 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 الحوايج عندي في ال vision board هي نولي ندير الخير، نولي نصدق اكثر. so غادي نجي وغادي ندير الصدقه. الا درتي الصدقة ما حددتيش شنو، غادي نجي كل نهار غادي نولي نعطي لشي واحد درهم، 2 دراهم، 10 دراهم، 20 درهم، whatever شنو كيخرج منك. بغيتكم تفكروا ان الصدقة مهمه. كل ما عطيتو كل ما ربي كيعطيكم، كل ما ربي كيزيدكم. عطيتي درهم غدا تجيك 2 دراهم ما تعرفش منين. so عافاكم ركزوا. انا ما كنهضرش على الزكاة والواجبات، هذه شي حاجة extra. داكشي اللي واجب عليك ديريه راه واجب وكل شي كيفكرنا فيه، ولكن الاشياء اللي extra حتى شي واحد ما كيفكرنا فيها، فخاصنا حنا نركزوا عليها. بغيت نتهلا في وجهي. نتهلا في وجهي ما كيعنيش انني نشري les marques، ما كيعنيش انني ندير كريمات واعرين، ما كيعنيش انني نشري داكشي واو. المهم عندي باش ندير انا un bon glow up ليا لراسي خاصني ندير الخلطات، داكشي اللي داك. انا ملي كنت عايشه في المغرب سنيناتي كنت كندير لهم الفاخر مطحون، كنت كندير بيكربونات الصوديوم، كان وجهي كندير ليه الخلطات كل مرة مطيشه، الخرقوم والعسل والزيت البلديه. المهم هو انك ديري شي حاجة للوجه ديالك باش تهلاي فيه، باش ما يكونوش عندك البقع، سنيناتك، شكلك، ديما تكوني انيقه، ديما تكوني زوينه، ديما يكونوا الناس يعني كيشوفوك بمظهر زوين وكيتهلاو فيك وكيشوفوك واو. حيت نتيا ماشي ضروري انك تلبسي البراندات باش تكوني زوينه، المهم هي انك تكوني ديما نقيه، ديما مهليه في راسك، باش كتعطي ديك l'impression حتى الناس انك you are worth it، كتستاهلي وكتستحقي اي حاجة شفتيها. انا دايرة واحد التصويره هنا كتقول اللهم اجعلني ذو حظ وشأن عظيم يا الله. يعني انني بغيت الحظ يكون زوين ديما محالفني، وبغيت يكون الشأن ديالي يكون زوين، وبغيت نكون متقربه اكثر لله سبحانه وتعالى. so غادي ندير القرب من الله. هادو مهمة بزاف، مهمين مهمين مهمين. ما كنكتبش انا داكشي ال extra، كنكتب الاشياء اللي vraiment باغا نحققها. كيف ما كتشوفوا، مثلا انا هاد العام بغيت نخبي الفلوس، كندير saving money ولا نخبي الفلوس. خطي واعر، خطي خطر. so هنا كنكتب كاع داكشي اللي انا باغية، داكشي اللي باغا نركز عليه وبغيتو يكون عندي ان شاء الله في 2026 كامل. نقدر نجي نكتب 2026 باش ترسخ ليا حتى هي في الدماغ ونكون مركزه عليها. so دابا انا جيت كتبت كاع داكشي اللي انايا مهتمة به، اللي عندي مهم. نتوما غادي تشوفوا شنو الحوايج اللي مهمة عندكم. مثلا بغيت نشري دار، بغيت نشري طوموبيل، بغيت طوموبيل، اي حاجه، اي حاجة انت بغيتيها. هاد ال vision board. ولا la liste ديال الاشياء المهمة غادي يعاونوكم انكم تعرفوا كيفاش مناش غادي تبداو. يعني مثلا بغيت نشري طوموبيل، خاصني نعرف ان خاصني مهم انني ندير saving، اللي هو انني نخبي فلوسي بزاف بزاف بزاف. هنا درنا اول حاجة مهمة بزاف ل 2026. Of course، انا كنقول لكم هادشي ديروه في البداية ماشي حتى النهايه. يعني قبل ما تدخل 2026 انا already مخططه وعارفه شنو الاهداف ديالي باش غادي نبدا. البنات اللي شافوا راسهم انهم ما جابوش مزيان في امتحانات قبل، ما تعكسوش، عندكم بزاف ديال الامتحانات جايين، ركزوا عليهم. So انا اليوم ما جيتش نطبطب عليك، بغيت نهضر معاك نيشان بحال اختك الكبيرة كيف ما قلت لك في الاول. بغيت العلاقة اللي بيني وبينك تكون قريبه بزاف باش انك تعاودي ليا وتقولي لي كاع داكشي اللي كتحسي به. بغيت نقول لك ان الوقت كيضيع منا، وهذا العمر اللي كيدوز منا دابا ما كنعاودو نرجعو شباب كيف ما كنا ابدا. الشباب ديالك، الجمال ديالك، الطاقة ديالك، وهادشي كامل ما كيعاودش يرجع، ومن كيمشي صافي ضاع. الحاجة الوحيدة اللي غادي تحميك في هذا العالم هذا هو شنو بنيتي في العقل ديالك، اللي غادي تدي معاك ديما، حيت هو اللي غادي ينفعك حتى من غتكبري وحتى وانت صغيره. ما بغيتكش تعيشي الحياة ديالك كلها ندمانه على واحد الاعوام عشتيهم في الزهو والنشاط. ما بغيتكش تعيشي حياتك كلها وانتي كتقولي اه يا ربي شنو درت لحياتي، حيت خاصك تنوضي وتفيقي وتعاقي وتعرفي راسك فين كتحطي رجليك. العمر راه قلت لكم كيمشي كيطير. So please، خذوا القرارات ديالكم بناء على داكشي situation اللي نتوما فيها. ما تضيعوش الوقت وما تقوليش مشى عليا الحال. بداي بداي بداي. بغيتك تعرفي ان الغباء اختيار والجهل حتى هو اختيار. اي حاجة كتجيك صعيبة راه انت اللي اختاريتي انها تكون صعيبة عليك. الا بغات شي وحده تتعلم كيفاش شوية تهضر ب l'anglais، راه ماشي شي حاجة كود نووي، راه ساهل تقدري، راه غير لغه. كاع دوك الناس اللي كتشوفوهم واصلين وصلوا لبزاف ديال الحوايج، انت ماشي قل منهم، تقدري توصلي لحسن منهم، حسن مني وحسن من بزاف منا. غير خاصك تامني براسك وتعطي لراسك فرصة انك تبداي. بزاف ديال الناس كيتقبلوا انهم يبقاو فاشلين وكيتقبلوا انهم يبقاو في حياتهم كيف ما هما، ما عندهمش مشكل. ولكن انا بالنسبة لي هذا مشكل كبير، حيت انا بالنسبة لي ما نقدرش نشوف راسي وانا فاشله. ما يعجبنيش نشوف راسي، ما كنرضاش نشوف راسي هكا. خصك تشوفي انت راسك ما ترضايش. ملي كتقراي كتاب، ملي كتطوري راسك، ملي كتعلمي شي مهارة جديده، ملي كتوصلي لواحد المستويات زوينة بزاف في حياتك، كتولي تشوفي راسك بواحد الفخر وكتولي تشوفي راسك بواحد الحاجة زوينة وعاجبك راسك بزاف، لدرجة انك ما بقيتيش كترضاي شي واحد حتى يشوف فيك ناقص، وما كتستخسريش في راسك حتى شي حاجه. كتولي تبغي راسك بزاف، تعطي لراسك بزاف، ما كتبقايش محتاجه حب من عند حتى شي واحد حيت كتبغي راسك. ما كتبقايش محتاجه من شي واحد يعطف عليك، شي واحد يبغيك، شي واحد يعطيك. No، هادشي كله تقدري تقدميه لراسك. So في 2026 بغيتك تبدلي المنظور ديالك، كيفاش كتشوفي العالم، كيفاش كتشوفي الدنيا. خاصك تولي تشوفي العالم والدنيا بواحد المنظور زوين، بواحد الاشعه، في واحد النور، واحد الحاجة زوينه. ما تشوفوش تشدوش غير الحوايج الخايبين. لكن واحد الانسان سلبي كاين في حياتك، you don't need him. حيدي عليه الزبل، حيدي عليا اي واحد كيدخل لحياتي وما كيزيدنيش، حيت ما عندي ما ندير به. اي واحد ما غيزيدني حتى شي حاجة في حياتي، X croix، move on. اي واحد كنشوفو كيدخل لحياتي غير كيمرضني، غير كيضرني، غير كيهبط بيا، امين كندخلو انايا في واحد toxic relationship، toxic friendship، toxic ما عرف شنو، ما عندي ما ندير بهاد بنادم. نحيدو عليا، نعيش الراحه، نربح راسي. اهم حاجة نربح راسي. باش توصلي لواحد المستوى، especially في العام الجديد، خاصك تعرفي انك غادي تخلصي واحد الضريبة كبيره، وهاد الضريبة هي انك تقدري تكوني بوحدك، تقدري توصلي بزاف د البلايص، تلقاي راسك راسك. تقدري انك بعض المرات يجيك الكآبه، تبقاي تقولي علاش انا اختاريت الطريق، يمكن انا غلط. خاصك تعرفي ان بزاف ديال الناس غادي يوليو يكرهوك، بزاف ديال الناس يوليو يشوفوك ما عاجبك راسك وفيك البخ وفيك الغيرة وفيك النفخه. بزاف ديال الناس يغيروا منك، بزاف ديال الناس غادي يشوفوك قل منهم وانتي عاجبك راسك. بزاف ديال الناس يشمئزوا منك ويحاولوا يبينوا لك ان داكشي اللي انت كديري غلط. بغيت نقول لك ان الطريق ديالك غادي تكون صعيبة هاد العام، ولكن غادي تقدري تجاوزيها وغادي تقدري توصلي لداكشي اللي بغيتي. وغادي تقدري توصلي باش بالكفاح ديالك، بوقفه ديالك مع راسك، بانك تقراي وتحاربي وتوصلي. وتجيبي نقط مزيانه وديري carrière واعرة لراسك. ما عنديش مشكل الا بنادم حقد عليا، وما عنديش مشكل الا بنادم ما بقاش كيحملني، وما عنديش مشكل الا بنادم جيتو انا فيه عياقه وما عجبتوش وما نعرف شنو، ما عنديش مشكل. شنو كيهمني في الدنيا؟ نرضي الله، نرضي والديا، نرضي راسي، الباقي I don't care. ما عنده ما يزيدني بنادم. بنادم هي ميكروب، الا ما وسخكش وضرك وزاد دخلك في النخاع ديالك وبغى يعرف عليك كلشي وبغى يدخل معك في كلشي، غادي يكون ماشي ميكروب. ولكن راه اغلبية ديال الناس كيجيو، عرفتي، هذه يدك هنا، باغي يعرف كلشي، باغي يكتشف كلشي، باغي يعرف عليك الشدة والفاده. please خليو حياتكم secret، خصوصيه، ما تشاركوا حتى شي حاجه، ما تهضروش مع بنادم، ما تعاودوش اسراركم. ديما كنقولها لكم، ما تعاودوش اسراركم، اكثرية داكشي اللي يقدر يرجع عليك ويضرك. وخليكم اعطيو لبنادم الصورة اللي نتوما بغيتوه يشوفكم بها. ما عمرك توري بنادم نقطة الضعف ديالك، حيت غادي يشدك منها وغادي يلوي لك دراعك. فما نعطيش لبنادم point faible ديالي منين غادي يدور ليا وغادي يضرني وغادي يهبط مني. ديما نخلي راسي هنا، ما عمرني نهبط عند بنادم اللي جاك ال niveau ديالو نازل، حقا نهبط ال niveau ديالو، لا لا. ديما كنعلمكم فن اللامبالاة وفن الدم البارد. بنادم ما نتصروش، ما نجاوبوش، ما نعطيهش قيمه، خليه هكاك. انت مريض، خليك اخويا مريض مع راسك، ما تجيش تمرضني معاك. نتايا دارك راسك، نتايا انسان فاشل، بغيتي تجي تمرضني، تدخل لي toxic life اللي نتايا عايش دوزني معاه، خليها عندك، الله يعاونك، ابعد مني انا، عطيني اتساع please. اي واحد يجي يشكي عليكم قول اخويا الشكوى لا، كنا عندنا مشاكل. please ديك الاستماع بزاف المشاكل ديال عباد الله ويهبطك. عرفتي، شي واحد كيبقى يشكي عليك، يشكي عليك، يشكي عليك، كتولي نتايا مريض مريض. شي واحد كيجي كيقول لك انا ناضت لي حبوبه، غدا كتلقى راسك ناضت لك انت حبوبه. علاش؟ حيت بديك الشكاوي. الا بنادم غادي يجي يبدا يشكي عليا، I don't، شكرا، انايا غادي نسمع ليك منين نكون انا قاده خويا نسمع، دابا ما قاداش، والله اللي فيا كافيني. راه حنا ما كنشكيوش، الشكوى لله، ديريها في بالك. وبغيتك تعرفي ان صحاباتك الحقيقيين هما اللي غادي يفهموا الطموحات ديالك وغادي يشجعوك انك توصلي لبزاف ديال البلايص زوينين. صاحبتك الحقيقية ما غاديش تبغي لك الضران، ما تبغيكش تهبطي، ما تبغيكش شي حاجة تضرك، ما تبغيكش شي حاجة اللي ما تزيدش انت توصل بك القدام. مني هي كتنجح كتبغي تشوفك انت ناجحه. انا عندي صاحبتي من الصغر، ودابا حاليا عندي جوج صحابات فقط، صاحبتي في المغرب، صاحبتي هنا، that's it. اغلبية الاخرين they are my normal friend، كنجلس معاهم، كنضحك معاهم، حدنا يعني حدود الصداقة العاديه، ولكن deep friendship I don't have. وحيده في المغرب وحيده هنايا، صافي بارك عليا. عندي اختي الله يخليهم ليا، وحده في المغرب وحده هنايا تا هما، that's it. I don't need قوة البنات، قوة الصداع، قوة المشاكل. في هاد 2026 بغيتك تشدي ليا العقل ديالك وتبداي تخيل راسك انسانه ناجحه، انسانه واصله، انسانه عندها بزاف ديال الحوايج. انا بغيت نولي استاذه، بغيت تخيلي راسك تما، تخيلي معايا كيفاش والديك غيكونوا كيفتخروا بك، تخيلي معايا انك نجحتي وجبتي نقطة مزيانه، تخيلي معايا انك خدمتي وجيتي كتشدي salaire مزيان. جلسي في 2026 دابا اللي داخله، حطي لي التخيلات ديالك وعرفي بان اي حاجة تخيلتيها تقدري توصلي لها. غمضي عينيك، تخيلي النتائج اللي غادي توصلي ليهم الا نتيا كديتي هاد العام، صدمتي على راسك، حاولتي تكوني قويه، حاولتي تزيدي من راسك، حاولتي ان دائما تكوني احسن نسخه من نفسك، وغادي تشوفي كيفاش غادي توصلي وكيفاش غادي تولي. والله ثم والله غادي تكوني احسن نسخه من نفسك، ولكن خصك تابري، خاصك ديري مجهود، خاصك تحاولي وتعاودي وتعاودي وتعاودي. وخا تفشلي هذاك ماشي فشل، هذاك بحد ذاته شي حاجة اللي كتموتيفيك، كتزيد منك، كتعطيك. so please. ديما شوفي راسك انك واو، ديما شوفي راسك وتخيلي راسك انك وصلتي لبزاف د الحوايج باش تقدري توصلي لهم. ديما كنقول لكم انا ما جيتش من واحد العائلة لاباس عليهم وما كان عندي متوفر حتى شي حاجه، كلشي وفرته لراسي والحمد لله انني قدرت نسعد والديا وقدرت نسعد خوتي وقدرت نوصل بزاف ديال الحوايج الزوينين. ولكن هادشي كامل باش بالتخيلات والاحلام اللي كنت كنحلم بهم كبر مني. انسانه ما عندها تريال، شنو كانوا احلامها؟ تشري دار، تخدم برا، شي دير. الحمد لله ها انا درت داكشي كامل. so حلموا، you never know شنو مخبي لكم من الله، شنو مخبي لكم القدر. ديما تخيلي داك الفخر في عينين باك وامك منين نتيا غادي تكوني واو، غتكوني واصله، مني غادي توصلي لواحد l'âge معين، مثلا l'âge ديالي ولا كبر مني ولا تكبر كبر كبر، وانتيا درتي بزاف د الانجازات في حياتك. عاوني الناس، عاوني الناس باش يعرفوا، ساعدي، صدقي، عطي باش الله يزيدك. وديما ديما حطي في بالك ان كل شيء ممكن وحتى شي حاجة ما مستحيله، حتى شي حاجة ما مستحيله. امني بالله، امني براسك، قراي، خدمي، ديري مجهود، حاولي وعاودي وعاودي وعاودي، واخا تفشلي عاودي، و don't worry، لان هذا العام 2026 هو العام ديالك وغادي توصلي. وانا حاسه ان كل وحده كتشوف فيا دابا وكتشوف هذا الفيديو غادي يكون عندها واحد المستقبل ان شاء الله زاهر. واي وحده كانوا عندها مشاكل، سواء مع راجلها، سواء مع والديها، سواء مع خوتها، سواء مع whatever، تقدري تكوني احسن نسخه من نفسك وتقدري تواجهي هادشي كامل وتقدري تعاودي تفيقي وتنوضي وتواجهي هادشي كامل. انا واثقة فيك. بغيتك ديما ملي تحلمي تقولي هاد اللحظة كاينه وهاد المستقبل ماشي بعيد وغادي يجي وغادي نوصل ليه. ولكن كاين شرط واحد باش انك تحققي هادشي كامل، هو انك تبداي دابا، تبداي اليوم ماشي غدا. start now، not tomorrow. بغيت نقول لكم عاوتاني شنو حاسه دابا وانايا غادي ندير 31 عام. حسيت بالفخر، حسيت بزاف ديال الحوايج درتهم زوينين في حياتي اللي دابا كنقول واو. حسيت بانني بزاف ديال الناس عطيتهم فرصة ما كانش خاصني نعطيها لهم. حسيت ان اي واحد حسيتي ولو 0.5% انه ما يستاهلش الجهد ديالك، ما تبقايش معاه، ما تزيديش فرص بزاف بزاف وتضيعي العمر ديالك، حيت العمر دغيا كيطير. حسيت انني فخورة بنفسي وانني وصلت لبزاف ديال الحوايج كنت كنتمنى نوصل ليهم، وبغيتك حتى انتي تخدمي على هاد الشيء وتحصلي ليهم. وبغيت نقول لكم ان العمر مجرد رقم، بزاف ديال الحوايج نقدروا نديروهم ونعاودوا نعاودوا في اي age. ما تحسوش انه مشى عليكم الحال، no، باقي. وبغيتكم please خرجوا من ال comfort zone ديالكم، داكشي اللي مولفين كديروه خرجوا شي شوية وديروا حوايج جداد، اشياء جداد. ما فيها باس انني نكتشف راسي معاكم ونكتشف اشياء جديده. وبغيت نقول لكم ديما نتفكر شكون انا، نتفكر شنو دوزت، شنو داز عليا، شنو الحوايج اللي ضروني، شنو دارت. نحاول نبغي راسي اكثر، نتقبل راسي اكثر، واي حاجة كنشوفها انها زايدة فيا ما عجبانيش نحاول اني نبدلها باللي نقدر عليه. وبغيتك وحتى انا معاك نحاولوا اننا نضغطوا على راسنا شويه، ما نبقاوش في الراحة اللي حنايا فيها دابا، حيت ملي كتضغطي على راسك كت challenger راسك كتقدري توصلي لبزاف ديال الحوايج ما كنتيش قادرة انك توصلي ليهم. ملي كنبقى ندير الحاجة وانا هي مرتاحه، لا غادي نحفظ على شنو قدرت، غادي نقرا على شنو قدرت، ما عمرني كنوصل لشي حوايج كبار الا ضغطت على راسي وحاولت نكون top ديال top ديال top، جاهدت نعطي القوة وهكا كنوصل. وان شاء الله حتى نتوما غادي توصلوا. وفي الاخير بغيت نقول لاي وحده خاصك ديري كلشي لراسك، واخا يكون صعيب، واخا يكون ماشي ممتع، واخا يكون كيضر، حيت في الاخير غادي تحسي بواحد الانجاز زوين وغتحسي بواحد الفخر براسك كبير و you will see yourself the best of the best. غتشوفي ديما راسك افضل افضل وحده. وانا كنتمنى انكم كلكم تنجحوا وكلكم توصلوا لاشياء زوينة في حياتكم، وما تخافوش وما تندموش، حيت واخا انك تحسي دابا انك نادمه، من تكبري ما تبقيش نادمة على داكشي اللي كتحسي به دابا. ما تضيعوش وقتكم، ديك قوة المصاحبة وقوة الضحك وقوة البسالة في الصغر كتضيع غير هكاك. ضحكي yes وعلى قدك، ولكن ما تضيعيش عمرك على والو، ما تضيعيش الطاقة ديالك على والو، وما تضيعيش حياتك مع. الدراري ومع التصاحيب ومع داكشي، حيت غادي يخرج عليك وما غادي يزيدك حتى شي حاجه. Please، داك الوقت اللي غادي تضيعيه في هادشي، ضيعيه في شي حاجة غادي تنفعك وتبقى معاك حياتك كلها وغادي تستافدي منها، حيت انا عارفه ان بزاف ديال البنيتات كيتابعوني باقيين صغار. وبغيت نقول لكم في هذا الفيديو ان داكشي كامل اللي كتشوفوه في الافلام وفي الانستغرام وفي تيك توك، that's not the life. هذيك ماشي هي الحياة وماشي داكشي اللي غادي يبقى معكم حياتكم كامله. اللي غادي يبقى معاك حياتك كاملة هو قرايتك ودبلوماتك وشنو دخلتي لعقلك وفاش بغيتي توصلي وشنو وصلتي. ولا نفترض انك دابا شديتي الباك ولا شديتي ال sixième وهانتي غاده، عرفي ان داكشي اللي ديتي معاك في الباك، والديك افتخروا بك، عائلتك افتخروا بك، انت غتفتخري براسك وتوصلي لواحد الحوايج اللي top ديال ال top ديال ال top، وغتبغي راسك كتر وغادي تولي واثقة في راسك كتر وغتوصلي كتر. واي بنت، بغيت نقول لكم حتى شي واحد ما ضاع عليه الوقت. You have time. كلشي كاين، كلشي ممكن انه يكون، وربي كبير وغادي توصلوا لشي حوايج حتى نتوما ما كنتوش كتخيلوا انكم تقدروا توصلوا ليهم. اللي عليك هو انك تسعاي والكمال على الله. Thank you so much for watching. كنبغيكم كاملين، تهلاو في راسكم، bye bye.